حقق باراك أوباما فوزا كاسحا في الانتخابات الرئاسية الأمريكية ليصبح الرئيس 44 للولايات المتحدة الأمريكية وأول رئيس أسود في تاريخ البلاد. وقال الرئيس الأمريكي الجديد في أول كلمة له بعد إعلان فوزه أن هذا الفوز تحقق بسبب ما قام به، التغيير جاء إلى أمريكا. وأضاف الرئيس الأمريكي أمام احتفال لأنصاره في معلقة مدينة شيكاغو أن من وقفوا بالساعات للإدلاء بأصواتهم ربما لأول مرة لأنهم آمنوا بأن أصواتهم ستحدث فرقا. واعتبر الرئيس المنتخب أن أمريكا أرسلت رسالة للعالم أنهم يبقون الولايات المتحدة الأمريكية.